يسعد لي أوقاتهم متابعين الحلوين ومتابعين إن شاء الله وتعالى رح يتابعوني بعد ما يشوفوا وصفتنا اليوم. وصفتنا اليوم هي الناطف السوري. أول شي بنعمله بنحط القطر على النار لكل كاستين سكر نص كاسة مي مع عصرة ليمونة، وبنخليه يغلي تمام ال10 دقايق لحتى يعقد معنا مثل ما انكم شايفين بالصورة تماما. وبدنا القطر بهاي الوصفة يتمه سخن، لهيك لبين ما يغلي هال10 دقايق بنجي لوين بنحط بياض بيضتين وبنخفقن منيح منيح، يعني تقريبا بياكلوا معكم وقت خفق 6 دقايق مو أقل. حاولوا انتبهوا على تفاصيل الخفق لحتى يعطينا بياض البيض هالرغوة، شايفين؟ وأنا حطيت نقطة خل كرمال الزرخة تقتل زنخة البيض. وهيك بس تماما صار عنا هالرغوة وعطانا هالكثافة، بنزيد القطر بالتدريج لحتى يسمك معنا الخليط. طبعا كيف رح يسمك معنا؟ رح نتم نخفق فيه أقل شيء 10 دقايق كرمال ما يفصل معنا القطر عن البيض بعدين، لهيك لازم نخفقه 10 دقايق ليعطينا هاي المطة. وبس عطانا هاي المطة معناتها صار الناطف تمام. ولا تنسوا الاشتراك بقناتي وتفعيل زر الجرس.